السلام عليكم، أهلا بكم. سنتحدث في هذا الفيديو عن كيفية النجاة من حرب نووية من مركز الانفجار وما بعده في قسمين. القسم الأول محاكاة لحرب نووية وكيفية النجاة من مركز الانفجار. القسم الثاني الأدوات اللازمة للتعايش ما بعد الانفجار. تابعونا، أهلا بكم. العالم بأسره على موعد قريب مع بداية حرب نووية شاملة، دول تهاجم وأخرى تنتقم. ما الذي يجب علينا فعله للخروج من هذا السيناريو الذي سينهي العالم؟ كيف ننجو؟ في الوقت الحالي تمتلك 9 دول أسلحة نووية تقدر ب15,000 سلاح نووي أو رأس نووية، فإذا أطلق أي واحد منهم رأسا نوويا واحد تقدر ب1 ميجا طن، كافية أن تدمر مساحة من الأرض تسبب الفوضى والدمار على مساحة 20 كيلو متر مربع من الدمار على 4 مستويات. اعلم أن النجاة من كارثة نووية هي مهمة شاقة ومستحيلة، ولكن إليك بعض النصائح حول كيفية التغلب على الانفجارات الأولية وما بعدها. أولا، سرعة رد الفعل. عند سماع الإنذارات والجميع في حالة ذعر، من الأفضل التصرف بسرعة، لأنه لا يمكن أن يكون لديك سوى بضع دقائق قبل تأثير الانفجار. تكون غريزتك الأولى هي الإخلاء والابتعاد قدر الإمكان عن مكان الانفجار. من المحتمل أن تكون الطرق مزدحمة حيث يحاول الجميع الخروج. أفضل رهان لك هو الاحتماء والبحث عن مأوى. إذا كان لديك أو أحد جيرانك مأوى تذهب إليه مثل القبو، لا داعي لأن أخبرك أين تذهب. كمثال، أقرب مترو أنفاق إليك فانتقل إليه، إنها من أكثر الأماكن أمانا لتحمل الأسلحة النووية القادمة. ولكن إذا لم يكن هناك أي مترو أنفاق قريب، فحاول العثور على أكبر مبنى أسمنتي قوي. في أفضل الأحوال اذهب إلى الطابق السفلي. إذا لم يكن أحد هناك فانتقل إلى وسط المبنى، سيساعدك الاختباء حماية من الانفجار، وسيحميك التعمق تحت مستوى سطح الأرض من الإشعاع الناتج عن الانفجار. ستسمع أصواتا شديدة لدرجة أنها ممكن أن تصم أذنيك، لكن لا تغادروا الآن، فالخارج ما زال خطيرا للغاية. الخطوة الثانية الابتعاد قدر الإمكان. إذا خرجت الآن فسوف تواجه حرارة مؤلمة للأعصاب والكثير من التداعيات. أقل من 15 دقيقة ستبدأ قطع الأوساخ والحطام المشعة التساقط من السماء. بعد فترة وجيزة سيتم تغطية كل شيء بالخارج بالغبار المشع، أن يؤدي التلامس مع هذه الأشياء إلى حدوث تسمم إشعاعي سريع، وهي طريقة مروعة للموت. البقاء في الداخل لمدة 72 ساعة على الأقل، لذلك سيكون من الآمن الخروج. أثناء تواجدك هناك قم بتخزين أي طعام معلب والمياه المعلبة وإمدادات الإسعافات الأولية التي تركت داخل المبنى، حتى يساعدوك فقط في تجاوز 72 ساعة الأولى من الانفجار. يكون من المفيد مساعدة الآخرين أو التجارة معهم من حيث تبادل السلع المتوفرة لديكم. فالانفجار النووي هو دمار وانهيار للمجتمع، فستكون الأموال عديمة الفائدة، بينما سيفقد الدولار قيمته، يبقى على العرش والذهب. فمن الجيد تخزين الأموال في صورة ذهب. ستحاول أن تستخدم هاتفك لطلب النجدة أو تستخدم الإنترنت، ولكن لن تجد أي شيء يعمل حولك، لأن الموجة الثالثة وهي الموجة الكهرومغناطيسية قد دمرت كل شيء يعمل بالكهرباء. الخطوة الثالثة، العالم الذي كنت تعرفه ذات يوما أصبح شيء آخر مليء بالفقر والأمراض والخراب. ولكن لا تستغرب، وقم بالبحث عن طرق للنجاة ومحاولة التعايش مع هذا النظام الجديد الذي سينقل الجميع بصورة كاملة إلى العصر الحجري. الخطوة الرابعة، لا يمكنك الاعتماد على قادة العالم لتجاوز هذا الأمر. سيتعين عليك الاعتماد على نفسك وعلى مساعدة الآخرين. أثناء بحثك في المباني المجاورة اتصل بالناجين الآخرين، يمكنك إنجاز الكثير معهم والبقاء على قيد الحياة. إذا وجدت آخرين ولم يكونوا ودودين فحاول إجراء صفقة. إذا لم يكن لديك أي شيء تقدمه يمكنك استخدام مهارتك كعملة. الخطوة الخامسة،
تقوم بجمع كمية لا بأس بها من الإمدادات وتكوين صداقة. يجب أن تفكر في السفر في مكان به درجة حرارة جيدة، لأن الجو بعد الانفجار سيكون مليء بالغبار الذري الذي سيحجب أشعة الشمس. لذلك يجب عليك التوجه إلى مكان يصله ضوء الشمس، وستنخفض درجة الحرارة على مستوى العالم بشكل كبير. فابتعد عن الشمال حيث ستزداد درجة الحرارة إلى ما دون الصفر. للأسف بسبب الأشعة والغبار الذري ستفسد الأرض، ولذلك يجب عليك أن تقوم بعمل مخزون استراتيجي من المعلبات الغذائية. والآن سننتقل إلى الجزء الثاني من كيفية التعايش مع بعد الانفجار وكيف ننجو بحياتنا. تابعونا. في هذه المرحلة سنحاول استخلاص المياه العذبة من مياه البحر. تابعوا الفيديو. ما بعد الحروب النووية لا يوجد كهرباء ولا مياه تنتقل عبر الصنابير بطريقة صناعية، لذلك يجب علينا أن نتعلم كيف نجد الماء في الأماكن التي ليس بها ماء جاري. وإليكم هذا الفيديو الذي سنرى فيه شاب يحاول أن يصنع طريقة لتصفية وتحلية مياه البحر بطريقة بدائية، وهي أبسط الطرق، وإليكم الفكرة فقط ويمكنكم تطويرها. سنجد الآن هذا الشاب يقوم بإحضار بعض الطين وتشكيله على شكل مصفاة ليقوم بتسخين المياه وتقطيرها من الجهة الأخرى عن طريق التكثيف. شاهدوا الفيديو. الخطوة الأولى هي مرحلة البناء الخاص بالوحدة التي سيقوم عن طريقها بتسخين وتبخير وتكثيف مياه البحر للحصول على الماء العذب. هذا الجزء يسمى بفرن الاحتراق. وهذا الجزء يسمى بغمر البخار عن طريق تمرير البخار في الماء البارد، حوض الماء. وبعد الانتهاء من البناء وجفاف الوحدة يقوم بإحضار ماء البحر وإشعال النار في الوحدة لبدء استخراج وتحلية مياه البحر عن طريق التكثيف. وفي هذه الخطوة قام بعمل قربة من الطين الصلصال ووصلها بمجموعة من الأنابيب محكمة الإغلاق تمر عبر قناة غمر المياه حوض الماء، ثم التقطير المرحلة النهائية لاستقبال الماء العذب كما تشاهدون. وهنا بدأ بإحضار ماء البحر ووضعه من أعلى القربة الطينية، ثم أغلقها بإحكام وتركها تحت النار لتقوم المياه بالغليان، ثم إخراج البخار على حوض الغمر، ثم التكثيف، ثم الحصول على الماء العذب كما تشاهدون.
وبعد كل فترة يقوم بفتح قربة المياه الطينية واستخلاص الملح الذي ترسب بداخلها، والبقاء أو الإبقاء على بعض الملح لاستخدامه في الطهي. تبقى معنا مرحلتان. المرحلة الأولى هي مرحلة الحصول على الطعام، وفي هذه الحالة أأمن طعام يمكننا الحصول عليه خالي من الإشعاعات الذرية هو طعام البحار، الأسماك. ثم المرحلة الأخيرة وهي مرحلة تنقية وتصفية مياه الأمطار عن طريق فلترتها، فتابعونا. وفي هذه المرحلة أسهل طريقة لاصطياد الأسماك هي عن طريق المصيدة. بصورة بسيطة هي تشبه مصيدة الفئران أو مصيدة الطيور، وهي تعتمد على سلة كبيرة من الشبك بها مدخل يدخل منه السمك إلى المكان الذي فيه الطعام بداخل الشبكة، ونتركها لمدة يوم أو يومان، ثم نأخذها ونأخذ ما بها من السمك ونضع طعما جديدا ونتركها، وهكذا. وهنا يجب أن ننوه على أن تكون فتحة دخول الأسماك ما بين 5 و8 سنتيمتر، وذلك تجنبا لدخول الأسماك الكبيرة وخروج وهروب الأسماك الصغيرة. والآن سندخل في المرحلة الأخيرة، وهي مرحلة فلترة مياه الأمطار، وذلك بعد مدة لا تقل عن 3 أشهر من الانفجارات النووية، وذلك تفاديا لوجود غبار ذري في الجو، وذلك عن طريق هذا الفيديو الذي ستشاهدونه الآن بطريقة مسرعة، وهي طريقة تشرح نفسها، فلا داعي لأن نقوم بالتعليق. وفي الختام أشكركم على حسن استماعكم، وأرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وذكر ملاحظاتكم في التعليقات، ونشر الفيديو الوثائقي هذا لمن يهمكم أمره. وشكرا لكم، والسلام عليكم.